السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. بنفسي من لا زال غضا مصابه كما لم يزال غضا مدى الدهر مصحفه. أعيد البيت أحفظه لأن حديثنا الليلة هو عصارة هذا البيت. بنفسي من لا زال غضا مصابه كما لم يزال غضا مدى الدهر مصحفه. أبى الله أن ينساه يوم تجمعت عليه عدان يقوى عليها ويضعف يراعي بإحدى مقلتيه نساء. يراعي بإحدى مقلتيه نساءه ويرقب بالأخرى العدا حين تزحف له في حومة الحرب نسوة له ارتكضت أحشاؤها وهي وقف يحاولن أن لا يستضام بهتكها ودون الذي حاولنه حالا نفنف وحفت به الأيتام وعن لها ذكر المدينة فاغتدت قالت له ردنا إلى وطن جدنا. قال لها هيهات يا زينب لو ترك الخطا لغفى ونام. وعن لها ذكر المدينة فاغتدت تلح عليه بالرجوع وتلحف يحاولن ألا يستضام بهتكها ودون الذي حاولنه حالا نفنف وحفت به الأيتام تشكو له الظما وأكبادها من وقتد من وقدة تتلهف. يعز عليك العجز أن لا تغيثها. يجي ابنك يقول ما عندي ما أعطيك أسقيك يا بني والماي مو مثل أي شيء أمر ضروري. يعجز عليك العجز ألا تغيثها بماء وأنت الوالد المتعطف وجاءك من لفح الوغى ابنك شاكيا لك الهيف والمشكى له الهيف أهيف فلم يستطع سقياه إلا بخاتم فكر وظلت خلفه العين تذرف فلم نرى رزايان مثل فجعك ندبة تكاد له عوج الضلوع تثقف مصاب له السبع السماوات أسبل
دموع دم وهي تهتف، وهل كيف لا يشجي السماوات مصاب من أملاكها بخدمته تتشرر. بسبع السماء ضجات وبسبع الأراضي والكون كل من قليب ضجة على حسين، كل من يقول الصحبة تراه هل الهلا، ووحش جميع الناس من نسوان ورجال، الرجال تبكي والنساء تصرخ بولوا. هذا لهذا يقول لا تضحك مهوزة إلا كل عام بس هلاله يبين علينا، كل ما تم تشوفه بسواد أنبر، كل عام بس هلاله يبين علينا، كل ما تم تشوفه بسواد أنبر، حتى النساء من تنظر تخلع الزينة، تخلع الزينة وهي تهل مدامع العه، وللمصطفى والمرتضى الحزين خلّه لو ينكشف لك جان شفت شلون شكله، قابض على الشباب والمدمع يهله، حول ابو الحسنين هل دموع العيون، إلا والحسن حاله يخبره لو كان تدري، إيد على خاصرته ويصيح انكسر ظهري، أوا عضيد يا عيبي صبري، وما اقدر اوصف لك حال مكسورة الضلع.